بحال واحد النهار كنت خارج بواحد الموتور، ديك الساعة كان عندي موتور كنت stagiaire وعندي موتور. واحد الاخ قال لهم في واحد التعليق، قال لهم كيفاش stagiaire وعنده موتور؟ ها كاينين الناس في stage عندهم طوموبيلات، زبي صحاب كلشي فقير بحال كلها، فهمتي؟ هذه من جهه. وذاك stage مشيت له، انا كنت déjà خدام في البلير، كنت déjà ضارب واحد 5 سنين ولا 6 سنين في البلير، عاد مشيت لذاك stage ديال ال CQP ديال ال génie، الهندسة العسكريه. مشيت دوزت واحد stage تما عامين الهندسة العسكريه، حتى هنا مزيان. المهم اخوتي، الميطير ديالي راكب في الدراجة النارية ديالي وخارج. دابا ديك الدراجة النارية ما دايرش ال casque، مكذوب على الله حرام، ما دايرش ال casque، باش ما نكونش كنكذب، ما دايرش ال casque، ما دايرش ال casque. خارج لواحد ال village كيقولوا ليه نزلات العظم، حدا ديك la base قاعدة عسكرية بن قرير، حدا واحد ال village سميتو نزلات العظم. انا غادي ديك نزلات العظم، بغيت نتقدى غير كويروات خضيره المسائل ونرجواني في حالي. غادي ديري ال barrage، باغي ندخل ديك نزلات العظم، الدار ديري ال barrage. وقفني واحد ال sergent بريش بريش بريش، امشي ما علينا، ومع واحد l'adjudant l'ancien. وقفني، وقفت له وريقات الموتور، عطيت له وريقات الموتور ويقرا فيها البلير، حيت حنا تيكتبوا لنا في l'adresse، تيكتبوا لنا البلير. هذه راه معروف، يمكن يكذبوني الناس. ويقول لي واش انت باك ساكن في البلير؟ قلت له لا، راه انا هو البلير، ماشي با، انا هو البلير، هو انا. قال لي مزيان، قال لي وماك ما دايرش ال casque؟ قلت له الشاف ما نكذبش عليك، كنت حاط الموتور، عندي واحد stage ديال ال CQP، انا خدام في كازا، راه غير stage هنايا، يعني كنت حاط الموتور هنا، حاط الموتور في تما وحاط مع ال casque وسرقوه العسكر، شي واحد داز طرق ال casque. دابا راه خارج نيت نشري casque، نيت غادي نتقدى شي حاجة نشري casque. بغيت نثبتو، بغيت نغمق عليه بالرجوله، ما بغيتش نغمق عليه بالحقره، بغيت نغمق عليه بالرجوله. ويقول لي ودير ال casque، ما عندكش ال casque وخلي الموتور وشد الطاكسي وشري ال casque وعاد رجع هز الموتور. قلت له sergent، قلت له راه البوليس كيوقفونا، بوليس ضباط ممتازين كذا، كيتعاملوا معنا تعامل زوين، انت زعما gendarme عسكري بحالي، انت ما خاصكش، انت بحالي، بالعكس انت بحالي خاصك تكبر بيا ماشي تصغر بيا. ويقول لي ما تقولش ديك الهضره، خاصك دير ال casque كذا، وبقاش يخرج في عينو. ال sergent صافي بقى تهضر معايا بهذا الاسلوب، الله يجزيك بخير، قيد المخالفة ديالك، عندي مخالفة 150 درهم ياك، حرر المخالفه، صافي عندي مخالفة ديال 150 درهم ديال ال casque، حرر المخالفة الله يجزيك بخير. ومريضنا ما عنده واش تلقاني نمشي نقود في حالي. ويقول لي انت فيك العياقه، انا غنعيط لل dépannage اسيدي، ما تخلصهاش هنايا كذا. هو شي داك l'adjudant قال له مالك مالك؟ قال له هذا راه عسكري وما دايرش casque. قال له عطية وراقي يمشي يتقود في حاله، عطية وراقي يمشي يتحوى في حاله، عطية وراقي. خونا عطاني الوراق، عطاني الوريقات ديالي، وانا نقول له مالك ال sergent ما بقيتيش راجل؟ لاش تا قالها لك l'adjudant؟ علاش انا باش كبرت بيك ما بقيتيش راجل زبي؟ لاش تا قالها لك l'adjudant؟ علاش ما تبقاش راجل في الاول؟ علاش قال لك عطية وراقي يتحوى في حاله؟ علاش؟ والله اخويا ما طالق اخويا. شوف انت سيفي ما غاتفهمش هادشي، الناس اللي في السمطه كتفهم هادشي، الناس اللي في السمطه عارفه هادشي. قلت له علاش اصاحبي انا كبرت بيك بقى كبير صافي. وبقيت كنشوف فيه وزدت مشيت قضيت اغراضي ورجعت من حداه بلا casque بلا قلاوي، فهمتي؟ صافي انا نرجع مشيت في حالي.